طحين اسمر ومقدار طحين ابيض، ملح والمي وبنعجن. بنعجن لتصير بهيدا الشكل. ترتاح العجينه فاطمه شوي بتتقطع، نقطعها بهالطريقه، بترق العجين رفيعه. طنجرة بتحط زيت، شوية بصل وثوم، معجون بندورة وبندورة مهروسة، كزبرة، ملح وفلفل أسود، بنحط عليهم مي ليغلوا، بتنضاف الخضرة اللي انتم بدكم ينضاف اذا العجين. طبخ المي لازم يطبخ. بعد دقيقتين بترجع بتضيف القطعة الثانية، كمان بتغطي دقيقتين على نار. فيكم تعملوها بخضرة أو تضيفوا قطع اللحم المسلوق. مرقوقة طبق من الأطباق الكويتية اللي كتير